السلام بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. مرحبا بكم في قصه جديده من القصص ديالكم. اولا قبل كل شيء بغيت نشكر كل واحده منكم اللي خدات من وقتها ودارت فيا الثقه، بعثات لي رساله، سواء قالت لي ابتسام انا بغيت غير الراي ديالك فيها بلا ما تقوليها للناس، اولا اللي كيقولوا لي قرايها وقوليها للناس ديريها في فيديو باش هكا البنات يعني يعتبروا، باش البنات يفهموا يفيقوا. بطبيعه الحال حنا ما كنعمموش التعميم، كيف ما كنقول دائما ما كاينلاش منه، ما كاينلاش ناخذوا هذا الشيء كواحد الرادع من ان احنا نفتحوا على علاقات جداد، على ناس جداد، على حياه جديده، ولكن بنادم اعتبر. على اي حال الفيديو ديال اليوم قصه ديال واحد البنت اللي شابه من عائله يعني عاديه جدا. بنت كانت كتعيش مع الجد والجده ديالها والام ديالها، وبحكم ان الاب ديالها مفارق هو ماماها على سن هي كانت مازال صغيره بزاف، ولات عندها فحال واحد الشكل ديال واحد العقده من الرجال. كتقول علاش الرجال هكا، رجال خاينين، الرجال. كنظن ان حتى الكلام ديال امها على باها قبالت البنيه كبر فيها واحد النوع ديال كتعمم، كيف ما قلنا يعني داك التعميم راه حاجه اللي ما خصهاش تكون، يعني هذه عامه. على اي حال البنت قالت لك كانت كتقرا في السانكيام اني اولا في البروميير اني ديال الليسي، يعني ما ذكراتليش هي السن ولكن كنظن تقريبا 15 سنه اولا 16 على حساب المدارس. الاهل ديالي كانوا يعني مدليني، كيحاولوا يخلوني نحس براسي رانا مزيانه، رانا هادي، رانا مفشينه. فملي كنقول انا هاد المعنى هذا ديال الاهل ديالها كانوا مدللينا، راه ماشي بالشرط حتى يكون الاهل ديالك لاباس عليهم او عندهم فلوس حتى يدللوك، راه الدلال بامكانه يكون فقط بالمعامله، يعني ماشي مادي نهائيا. على اي حال قالت طلعت للسانكيام اني، انا باغيه نبوسي، باغيه نقرا، كنقول غادي نبدل الوضعيه الاجتماعيه ديالنا بالقرايه ديالي. فالبنت عندها واحد الهدف دايره في وسط عينيها. قالت لك طلعت للسانكيام اني، حسيت براسي ماشي يعني في حولت من الكوليج لليسي، حسيت براسي عاديه جدا. قالت لك هي يعني زويونه في مظهرها، فبنات باغيين يتصاحبوا معاها، كلشي داير بها، يهضروا معاها، هادي. على اي حال قالت لك دازت الايام وهي كتقرا، جا واحد النهار واحد الولد هكا كيقرا معاها في نفس الكلاس، جا عندها وقال لها واش بامكاني انا وياك تكون عندنا واحد العلاقه. البنت قلقات، نرفزات، مابقاتش كتهضر معاه، عايراتو. قالت لك حسيت بها يعني حاجه اللي ما مزياناش، كيفاش تا قال لي بحال هكا. على اي حال مابقاتش كتهضر معاه. الولد اصلا كان فايته بعامين ولكن كان مضوبل، فكان في نفس القسم ديالها، والاخت ديالو كانت هي في الباكالوريا داك العام. على اي حال اخت داك الولد اللي عيراتو البطله ديالنا اليوم تقربت من البطله ديالنا، فبدات كتهضر معاها، كتقول لها خصك شي حاجه عندي، مرحبا نقريك نعلمك، هادي رانا فايتاك، هادي. فعلا البنت بما انها يعني عايشه غير مع الجوج ديالها، الام ديالها يعني ما عندهاش اللي غادي يعاونها في الدار، كتمشي تضطر تقلب على شي واحد اللي يعاونها، فكتلقى ديك البنت كتبقى تعاونها، كتجي عندها البنت للدار، هادي. واحد النهار قالت لها جي عندي انت للدار، انا اصلا كنعاون خويا يعني نخدم معكم نتوما بجوج بكم. قالت فعلا مشيت. في الاول ما كانش كيجي عندنا هو نهائيا، من بعد شويه ولا الولد كيجي عندنا، يعني ولات اختو كتخدم معنا بجوج بينا. على اي حال بقات غاديه الامور بحال هكاك حتى البنت نجحات وطلعت للسيجاماني. نفس الشيء بالنسبه للولد، طلعوا بجوج بيهم. البنت قالت لك وليت كنشوف من الولد واحد الانسان اللي عادي في حياتي، كيتلاقى هو وياها في راس الدرب، كيمشيو جوج من المدرسه. الام ديالها يعني عارفه انها كتمشي ولكن ما قالش الام ديالها راه هاد الولد قال لي خافت منها. على اي حال الولد بعض المرات كيجي غير هو يدق عليها يعني في الدار، كيقول لها اختي كتسنى فينا، يلا خاصنا نمشيو باش نقراو. بقات الامور غاديه بحال هكا حتى سالات السيجاماني. الولد ما نجحش فاتجه الحرفه، البنت كملات طلعت البكالوريا. البنت قالت لك بديت كنكبر، بديت كنحس براسي، بديت كنشوف انا البنات اللي معايا في الكلاس كلهم مرتبطين هذا مع هذه. الولد قالت لك ما بقاش مازال قال لي شي حاجه من داك الكلام اللي كان قال لي من قبل، فبحال قالت لك انا بديت نرمي له في كلام. قالت لك بحال عجبني، بحال تعودت عليه، بحال شي حاجه بدات كتنمى. على اي حال وهنا كان المنعطف الاول الخطير في هذه القصه هذه، لان داك العقل ديال الصغر الله ينجينا منه الكل. علاش كنقولها وكنعاودها وكنأكد عليها، الامهات احتضنوا ولادكم، احتضنوا البنات ولا الولاد، راه نفس الشيء، راه ما كاينش الفارق. احتضنوهم، عرفوهم مع من كيكونوا، اش كيديروا، مع من كيمشيو. ما كنقولش هادشي يعني خنقوهم،
يعني يكونوا فوق رقابهم تحسوهم انكم كتثقوا فيهم، لا، فقط بالهداوه، فقط بداك الحنان، فقط بداك الحب اللي عندكم ليهم. خليهم يعرفوا انكم راكم خايفين عليهم، ماشي نتوما تخوفوهم. هكاك البنت بديت كنمشي لعندهم بحال مرات اختو قالت لك ما كتكونش معنا في الدار ولا كذا، ما كتكونش يعني ما فقرينا، غير كنمشي بحال تصاحبنا، ولينا بثلاثه بينا هكا كليكه. على اي حال قالت لك دازت تقريبا شي شهرين في البكالوريا، عاود قال لها واش بامكاننا نكونوا انا وياك مع بعض. قالها ليها فديك الفتره البنت بحال كانت كتسنى فيها. قالت له الناس صافي خداو على بعض ديجا، البنت سجلها واخده على المشيان والمجيان لدار الولد عادي انه يجي لعند البنت ويدق عليها، يعني كيقرا معاها، كيجي يطرقها، عطيني كتاب هاكي كتابك، استاذ قال لينا، الاستاذه قالت لينا، راكم عارفين. على اي حال البنت قالت لك وليت يعني ولاو عندي واحد الاحاسيس ديال الحب تجاه داك الولد، لدرجه انه ولا كيقول لي مثلا يلاه عاد نخرجوا، كنخرج انا وياه. كيقول لي مثلا يلاه نمشيو مثلا لواحد البلاصه اللي بعيده، سماتها لي هي يعني بدون ذكر اسماء، قالت كنمشي معاه. بقات الامور بقات قال لها شوفي يا بنت الناس، رانا بغيت نتزوج بك، رانا خدام في هذه الحرفه هذه، ملي غادي نولي علي معلم صنايعي غادي ندير المحل ديالي وغادي نجي للدار باش نخطبك. قالت لي كلشي عندنا حنا، يعني الام ديالو، الاخت ديالو، الاخوان ديالو، الكل بداو كيقولوا ليها، يعني قالت لك كينادوني على اساس انني مرت خونا. يعني البنت خدات الثقه الكامله منه ومن العائله ديالو انهم عيشوها في واحد ستيت اوف مايند، ولا في واحد الحاله ذهنيه ديال انها اصلا راها في علاقه مع داك الشخص. هو راه حاجه ما كاينه من هذا الشيء، والاهل ديال البنت كيعرفوا انها كتمشي تحفظ عند البنت اللي كبر منها بجوج الاقسام. على اي حال كملات الامور بحال هكاك. قالت لك واحد النهار مشيت لعنده، عيط ليها هو ما عرفش داك الشيء. على اي حال وقع اللي وقع، البنت مازال كتقرا. قالت لك ما عرفتش مازال شنو ندير، هو كيقول لي لا وهادي انا وياك راه غادي نتزوجوا، راه غير باقي لي شهر، راه غير باقي لي شهرين، راه غير باقي لي هادي. البنت من بعد ما وقع داك الشيء قالتها بطبيعه الحال الاخت ديالو قالت لها شوفي نتوما راكم اصلا غتزوجوا، حنا بالنسبه لينا راه نتوما اصلا في حكم متزوجين، يعني ما عندكش نهائيا من الشخافي. البنت كانت مرتاحه. دازت من وراها شي حاجه، البنت حملت. البنت في دارهم كتقرا حملت، يعني وانا كنقرا في كل مره كنتصدم صدمه في هذه القصه هذه حقيقه. كل واحد شويه بحال كنقرا في شي سيناريو ديال شي فيلم، يعني كيبان لك واحد تحول كبير في الاحداث اللي ترددت بزاف انني نتشارك معكم هذه القصه هذه هاد ولاني شفت باللي بامكانها تجرى، فعلا بامكانها تجرى، بحكم ان البنت كانت صغيره وتكلا ليها عقلها. هذا علاش قلت ضروري انني راهم غادي يفهموا طبيعه الحال، وضروري انني نتشارك معكم. قالت مشيت لعنده قلت له راه كاين ومشات معايا اختو. ولد قال يعني ما شنو زعما خاصني ندير؟ قالت له خاصنا نتزوجوا، خاصك تجي لدارنا. قال لها ولكن ما يمكنش، وانا راه مازال ما خدمتش، وانا راه مازال ما درتش، وانا يلاه عاد كنتعلم، كيفاش غندير لك وانتي في دارنا؟ يعني ياك الام ديالك كتقول لي انت ياك مرت ولدي خوتك كلشي، يعني صافي جاك الشيء اللي كاين نتقاسموه، ما عارفين انني انا يعني معاك، يعني كنجي لعندكم، حنا كنعرفوا بعض، فهمتي كيفاش؟ قال لا ما يمكنش، يعني الام ديالي ما يمكنش ليها، الاهل ديالي غادي يتحملوا المصاريف ديالي انا والمصاريف ديال الزوجه ديالي، غير تسنايني غير هادي. قالت كل وقت كيدوز والكرش ديالي كندير لها واحد الحاجات هكا كتلف روحها بيهم. قالت لي والاهل ديالي ما عارفين حتى حاجه. تخيل ساكنه في دار اهلك وهادشي كامل واقع واهلك ما عارفين والو، يعني البراني اللي دار فيك الفضيحه عارف، والاهل ديالو عارفين وكلشي غادي مزيان، والاهل ديالك انت اللي من المفروض انهم يكونوا يعني على العلم بدبت النمله في حياتك ما عارفينش كارثه ظلمه. يعني انا في هذا ما غنهضرش بالعواطف، ما غنهضرش يعني صح خطا، ما غاديش نبدا ندادي، لان كاين جمهور ناشئ، كاين ناس باقيين صغار كيتفرجوا، خاصهم يعرفوا ان هذا الشيء خطا. هذا الشيء راه كيؤدي بينا لواحد النهايات مأساويه. فداك الكلام المعسول وداك الكلام الاول راه كلشي كيقولوا، ولكن في التالي داك القطران المصفى غادي تخشي فيه نتي. على اي حال نكمل لكم القصه. قالت وصلت مع في
شي حاجه بحال هكا. قالت لك بديت كنمشي ندق عليه في الدار ما كيحلوش عليا. الاخت ديالو كانت اصلا غيرت المدرسه، يعني غيرت المدينه، بدات كتقرا في الدراسات العليا ديالها فمازالش كاينه اصلا. البنت كتسنى في الولد، تقلب عليه، تمشي عنده البلاصه اللي فين كيتعلم يخدم، تمشي لدارهم تدق حتى واحد ما كيجاوب. كتصوني علو كيبقى يصوني صوني صوني، قالت لي حتى كيسكت. ديك النهار قالت لي مشيت لراس الدرب ديالهم ووقفت تخبيت وبقيت كنتسنى فيه حتى بالي جاي، عارف الوقت ديالو ديال الخدمه. قالت لك كيبان لي الولد جاي، مشيت لعنده قال لها شوفي انا رانا ما نكذبش عليك، رانا كانوا عندي مشاكل والدار ديالنا راه هادي وهادي وهادي وهادي. قالت لي وانا اش غندير في هادشي دابا اللي انا فيه؟ قال لها ما عندي ما ندير لك، ما شوفي نزلي الولد ولا شوفي شنو ديري. قالت لك انا تخلعت، انا ديك الساعه قالت لك ما عرف البنت وصلت السادس ولا ما عرف شحال وصلت، يعني البيبي كبر. مشيت قالت لك عند الطبيب قلت له واش كان نديرو قال لها مستحيل، اذا درتي شي حاجه بحال هكا راك غادي تمشي فيها انت والوليد اللي في كرشك. البنت قالت لك انا تلفت، يعني انا لحد الساعه كان مازال كنتسائل انا دابا في هذا الوقت واش هاد البنيه ما كتمشيش مع ماماها للحمام، يعني هاد البنيه ما كيبانش ليهم راها الوزن ديالها تبدل، ما كيبانش ليهم ان راه السادس، راه كنهضروا على 6 الاشهر د الحمل، يعني راه واحد كيفاش هادشي هذا انا ما فهمتش هادشي كيفاش صرا. عيطت له قلت له ها انت شوف راه الطبيب شنو قال لي وشنو قال لي وشنو قال لي، قال لها خصنا نتلاقى انا وياك. قالت لي نجي عندك للدار، قال لها ما تجيش عندي للدار، نتلاقى انا وياك على برا. مشات لعندو لبرا تلاقاو، قال لها شوفي يا بنت الناس انا داكشي ديال الزواج نسيه، انا راه ما غاديش نتزوج بك. قالت لي ولكن قلتي لي وماماك، قال لها راه الام ديالي اللي ما بغاتكش، يعني قالت لي ما يمكنش وكيفاش هادشي، وحنا باش عرفنا اصلا الولد انه منك. يعني هنا فين انا تصعقت، يعني اش كنتي كتنتظري؟ اش كنتي كتنتظري؟ الانسان اللي باغيك وباغي لك الخير وباغي لك الحلال وباغي لك المستقبل، اما دابا راه ولاو غير كيتزوج لواحد السبب، باغي يستغلها ولا باغي يجيب بها فلوس ولا باغي يدير شي حاجه. الانسان اللي باغيك يتزوج بك وباغي يهز مسؤوليتك، ماشي انت تهزي مسؤوليته، هو يهز مسؤوليتك ويكمل معاك على طول الخط واختارك لانه باغيك وفعلا كيشوفك ام ولادو اللي غادي تبقاي معاه الحياه كامله، ماشي وسيله اللي كتحققي ليه الطموح ديالو. راه ما غاديش يأذيك، راه ما غاديش يشهر بيك، راه ما غاديش يشوه بيك، راه ما غاديش يخلي واحد يدير في صبعو هكا وينعت فيك. يعني وهذه نصيحه مني انا دابا لهاد البنت هذه، دابا في هذا الوقت هذا كنقول لك بامكانك ديري لا دي ان وتاكدي ان ولا تنسبي داك الولد لباه ما فيها لا انه ولا حتى القانون تطور وكلشي تطور، ما بامكانش واحد ينكر ولده، يعني ولده ما يمكنش ورجلو فوق رقبته يتسمى الولد على سميتو ويهز ولده. على اي حال نكمل لكم القصه. قال لها مني احتد قالت لك النقاش بيناتنا، قال لي انا باش عرفتو اصلا ولدي كيف ما انتي كنتي معايا بامكانك تكوني مع واحد اخر. كتعاود هي البنت قالت لك عشت في ظلام وبطبيعه الحال، يعني باينه اكيد ما غاديش تعيش اسعد انسانه في الكون. في يوم من الايام مرضات البنت بزاف بطبيعه الحال لانها يعني مخبيه كارزه على كرشها، تعصبت تقلقت مرضت طاحت مرضت سخفت. على اي حال الاهل ديالها داو المستشفى، تما فين عرفوا ان البنت راها ماشي غير حامله، راها غاديه تولد. وتما كانت الصاعقه الكبرى. قالت لك بحكم ان حنا يعني ناس على حد تعبيرها هي يعني ما كنزيد ما كنقص هنا، قالت لك حنا ناس يعني دراوش، هادشي عندنا وكلشي، هادشي راه ماشي غير راه ماشي حيت حنا ناس دراوش، راه الصح صح والخطا خطا. راه شنو زعما كي الا كنتي مثلا لاباس عليك ودومالي مثلا راه صافي راه الخطا والصواب كيستويو؟ ابدا، عمر الخطا والصواب ما كيستويو. كنتي لاباس عليك، كنتي فقير، كنتي متوسط، كنتي مغربي، كنتي ما عرف منين قراينتك، بطبيعه الحال راه من راسي واش بدل عندي انا مثلا بنت وعرفت هذا الشيء. انت مثلا هاتي دابا قلتي انا وليتي ام مثلا، لو ولدتي بنيته وعرفتي هذا الشيء عليها اكيد سيجن جنونك، غادي تسطاي، غادي تقولي انا فين كنت في دار غفلون، مش غير في دار غفلون، انا فين كنت وماشي تنعس على ودنيك. البنت غادي تولد وساكنه مع دارهم لو كان غير بعيده. على اي حال ناضت القرباله، قالت لك ضربوني نتفوني قتلوني عسى، وانا قالت لك صافي كنطلب، قالت لك غير شي ضربه تجيني في كرشي ولا تجيني في شي بلاصه، قالت لك وليت كندير بحال هكا، قالت لك الكرشي غير باش تجي فيا شي دقه، قالت لك صافي ونموت ولا تجرى ليا شي حاجه.
صافي قالت لك ما بقيتش قدرت نشوف شي واحد، المدرسه كامله عرفت شنو كاين، عرفوني رانا حامله، حبست قالت لك من مدرستي، حبست من كل شيء. بدات كتحاول انها دير بشرب ادويه، كتحاول انها تفارق الحياه، يعني كتحاول تنتحر. قالت لك حاولت ماشي مره ماشي جوج ماشي ثلاثه، قالت لك بحال ملي كان السر بيني وبينه كنت شويه مرتاحه، كنقول راه لا غادي راه فهمتوا راه كاين واحد البسيط، راه كاين واحد الحل. قالت لك مني هو مازال نصل مني يدو كنعيط، قالت لك الاخت ديالو في التليفون كتسبني بالمعيار وتقطع عليا، الام ديالو جرات عليا، هو قال لها لا باقا حطيتي رجلك هنا غندير لك وغنفعل لك وغنترك لك. قالت لك يعني مني ولا كلشي عارف انا، قالت لك صافي ولات كتبان لي الدنيا كحله، ولا كيبان لي فقط الموت قبالتي. على اي حال الوالدين الاهل ديالها ملي شافوا انهم غيخسروا البنت شدوها لعندهم، جابوها لعندهم، ما بقاوش كيعايروا، ما بقاوش كيضربوا، ما بقاوش كيغوتوا. واش غادي يديروا في الاخر؟ يعني كتشوف تتعيب شنو غادي دير؟ يعني الخساره الكبرى غتكون ديال البنت اولا، ديال العائله ديالها ثانيا. اما الولد راه داكشي بينه وبين الله غادي يحاسبوا، ما انا راه في الدنيا راه يدير ما بغا. على اي حال قالت لك مشينا ولدت الوليد، الولد بقى يعني ما تسجل في اسم حد، بقى داك الوليد. يعني انا هاد القضيه هذه ما متاكداش منها وما عارفاهاش، يعني ما عارفاش شنو كيكونوا الاجراءات اذا يعني اللي كان سينجل ماذر. قالت لك كنشوف حياتي، كنشوف من بنت كنت في دارنا كنقرا، قالت كل داك الفقر اللي كنت كنشوف وكنقول انا باغيه نخرج منه، انا باغيه ندير، قالت وليت نهار من ايامات هذاك الزمان ملي كنت قالت لك راسي خاوي كنعرف فقط الله والقرايه، نمشي قالت لك نشوف والديا نضحك، الناس يبغيوني، الجيران ندخل عند هادي خالتي هادي. قالت لك حياتي تدمرات، خليت كلشي وراها، خلات الولد عند الاهل ديالها، مشات بحال هذا بت. قالت لك ما صبحت، مشيت قالت لك لهاد المدينه، مشيت لهاد المدينه، مشيت لهاد المدينه، ما خليت قالت لك ما درت، ما بغيتش يعني الامور تولي عندي هنايا شويه حساسه، ولكن قضيه صعيبه انك يعني تثيق. فعلا كنعتذر، ولكن فعلا وضع ما تبغيه دوك وما تبغيش هذا الوضع هذا. حال قالت لك دازت المده، عييت، رجعت للدار ديالهم، قالت لك لقيت كلشي كيتسنى فيا، كلشي حالي دراعاتو فين كنتي هادي، ولاو خايفين انها تعاود دير ديك الفعله وتمشي. قالت لك وانا عييت، قالت لك ما نكذبش عليك، يعني غبت تقريبا قالت لك على الدار شي سنه وهي مخليه الوليد ديالها يلاه تزاد ومخليه كلشي ومشات بحال هكا. قالت لك عييت وقاسيت وشفت، قالت لك الويل، وليت كنقول انا باغيه غير نجلس ونصلي ونطلب الله يغفر لي داكشي اللي جا. بقات مصاحبه مع شي بنات اللي كانوا مشاو معاها لديك المدينه اللي كانت مشات ليها، راه مدن وما كانت كدارت. قالت لك وحده منهم تزوجات عفا عليها الله، الاخرى قالت لك رجعات حتى هي، قالت لك ملي رجعت انا لمدينتي ولات حتى هي رجعات، قالت لك تبعاتني، قالت لك ولات بحال قالت لك ديك البنت بحال مجراها الطريق خايبه، يعني جراها يلاه نمشيو منا وانت صاحبتي شنبقاو حنا جالسين نديرو وانت هادي، وانت فاش كتسناي في خدمه، وانت فاش كتسناي في راسك تخرجي، وانت فاش كتسناي فهمتي. هذوك رفاق السوء، هذوك الرفاق ديال الويل، هذوك الرفاق اللي كيشوفوا شي انسان مزيان وغير مرتاح، ما ناجح ما داير ما حاط ما هز ما والو، غير مرتاح في بالو وما كيبغيوهاش، عندهم سبحان الله العظيم الحرام هوايه. على اي حال ما نحاسبوا حتى واحد، ولكن كاين اللي كيدفع باش يدير حوايج، وكاين اللي كيدير حوايج حبا في يدير حوايج، يعني واخدهم هوايه، هادو انا كنسميهم هوايه. هذه قالت لك انا واحد النهار، قالت لك خارجه انا وياها، قالت لك هكا بنهار نتغداو، قالت لك شي حاجه، قالت لك شافني واحد الولد، قلت للولد راه ها كاين وها كاين وها كاين وها كاين، قالت لك قال لي يعني نتعرفوا على بعض وكذا وكذا وكذا. فعلا قالت لك بقى هكا مره يكتب ليا، مره قالت لك يصيفط ليا، يعني قالت لك لقيت انه انسان رجع فكرني في الايامات اللي كنت مازال فيها مع دارنا، وانسانه محترمه، وانسانه ماشي الناس كيشوفوني كجسد، ماشي الناس كيتواصلوا معايا ولا يتقربوا مني على اساس الجسد. قالت لك داك السيد جا قالت لك عاملني بحال انا مازال بنت ومازال في دارنا ومازال ما عندي لا ولد لا والو، يعني فهمتوا كيفاش؟ كنظن انكم فهمتوني. اللي قالت لك واحد النهار ديت معايا الولد ديالي، قال حكيت لي، قالت لك القصه ديالي من ا حتى ز. ديك صاحبتها اللي قلت لكم واخده القضيه هوايه، قالت لك والو،
دور ليا في راسي ولا وانتي هادي وانتي فاش كديري وانتي هادي وانتي يلا نخرجوا بقاو لينا غير ولاد المدرسه حتى هما نديروا فيهم ريوسنا وبقى لينا هادي وبقى لينا قالت انا والو داك السيد داك الاحساس اللي حسيتو معاه ما بغيتش. قالت والو كنقولها يلا صافي غير خرجي انتي انا غنبقى في الدار. الولد قالت لك عزمنا قال لي فلانه اجي لهذا المكان وجيبي معك الصديقه ديالك. قلت واه شنو هذا الشيء هذا. مشيت قالت لك خديت الصديقه ديالي قلت لها زيدي راه داك السيد عارض علينا. قالت لك مشيت انا وياها. قالت لك هو يقول لي شوفي يا بنت الناس هاد صاحبتك هادي راه جات عندي وحاولت انها يعني تحرش بيا وقالت لي ان راه انتي فاعله وتاركه ومشيتي ودرتي. قالت لك وقال ليها في وجه قال ليها يعني في وجهها قبالتي انا هاد السيده راه نعرف ليها كلشي وهاد السيده راه غنتزوج بها. يعني قالت لك ما بقيتش قالت لك انا مدياها في البنت راها دارت ليا ولا فعلت ليا ولا صاحبتي شوف اش دارت ولا. قالت لك انا نسيت كلشي ولات كتبان لي قالت لك داكشي غير وسخ. قالت لك ولا كيبان لي داكشي غير قالت لك وليت كنشوف انا في الولد اللي كيفاش داير كيفاش فاعل كيفاش الولد كان كيقرا ديك الساعه يعني قرا الدراسات العليا ديالو كان غيتخرج. قالت لي الولد هديه من الله. قالت لك انا قلت واه هذا الولد هذا ما يمكنش كيفاش هادشي. قالت لك مشيت للدار مشيت عند جده. قالت لك وانا نقول لها شوفي يا جده راه كاين راه جا فيا واحد السيد بغى يتزوج بيا. قالت لها ولدك اش بغى يدير مع ولد. قالت لها لا راه ولدي وكلشي. قالت لها راه كلشي قال لي انا ولدك غادي نكتبوا على انه ولدي واش تقبلي تزوجي بيا نبدا وياك من الزيرو راه ما عندي حتى حاجه يلا عاد غنتخرج يلا غادي نتخرج نجي لعندك. قالت لها بنيتي داك السيد هو كان يعني في المجال ديال التمريض وجدتها كتمشي يعني كتسواني يعني كتمتبعه شي مرض من الامراض وكتبكي وكيقول لها الحاجه ما خاصك ديري بحال هكا ما خاصكش تعصبي ما خاصكش. عاودت لي هي القصه كامله ديال بنتها. الولد تاثر قال لها بنتك انا قال انا بغيت ندير خير انا قال بغيت ندير واحد الخير غير وريها ليا. قالت دات ليه التصاوري والبنت قلت لكم زويونه. قالت ليها جدها كلشي. قالت لها داك السيد راه انا اللي قلت ليها كاين وداك النهار قالت لها اللي تلاقى معاك فيه وانا كنقول لك لا خرجي وسيري مع صاحبتك وانا ما كنحملش ديك البنت راه لان عارفه انا وياها حنا دايرين. اللي تم واللي صدق هو ان السيد فعلا تخرج وفعلا تقدم للبنت وتزوج بها وكتب الوليد في سميتو وولد هو وياها مازال. وقالت لك ما دايرش الفرق بين الاولاد نهائيا. هاد القصه قالت لك ما كيتعاملش معايا كانني واحد الانسانه قالت لك اللي كنت فاعله وتاركه وفرحت ليها من قلبي والله الا والله شاهد عليا يعني فرحت لان ديك الانسانه الطريقه كيفاش كتكتب الطريقه كيفاش وصلت ليا القصه ديالها خلاتني نعرف انه الا كان قلبك مزيان واخا دوز من امور خايبه واخا دوز من شي حوايج اللي يعني كانوا يحطموا اي واحد. يعني فعلا انا كنصفق لهاد الانسانه هذه فعلا درتي اخطاء قاتله اخطاء اللي ما يمكنش شي واحد يديرها ويخرج منها سالم ولكن نجاك الله. الحمد لله على السلامه اللي كنقولها لبزاف منكم اللي كيصيفطوا لي الرسائل ديالهم كيقولوا لي ابتسام ما تقرايش غير عطينا رايك. الحمد لله على السلامه. هذا الشيء انك تخرجي من علاقه وتوقفي على رجليك وتبداي حياتك وما اجملها انك تلقاي الانسان اللي يستاهلك راه واحد الحاجه اللي زوينه بزاف. كتبت لي هي راه حنا دابا ماشي بيرفكت ماشي مثاليين ماشي رائعين ماشي عايشين ولكن قالت لي فين ما هو كيطلع قالت لي الفوق كنهبط انا لان داك السيد قالت لي دار فيا خير كبير وفعلا وغادي يجازي لي الله اكيد. بنات حاجه اللي بغي نقول لكم يا امهات يا بنات باقيين صغارات مراهقات الله يجزيكم بخير. ما كاينلاش نرميو راسنا في التهلكه ما كاينلاش نرميو راسنا في النار ما كاينلاش نقدموا تضحيات اللي حنا في غنى عن تقديمها. تضحيه راه كتقدم على واحد الانسان ويكون داك الانسان داير لك بزاف د الحوايج ومغرقك في الاحترام وفي التقدير والحب ليك وفي بزاف د الحوايج. هذاك السيد راه ديري معاه تضحيات. اما الانسان اللي كيستغلك هذا استغلال. انا انسان انا يعني واخا يكون انا زوجي ونشوفو كيستغلني راه ما غاديش نبقى معاه. اللي كيستغلني ماديا اللي كيحقق بيا الطموحات ديالو اللي كيستغلني هكا كانسانه يا باغي يحطني تحت الصباط يا كيضربني يا مبعدني على اهلي هادو راه كلهم انواع ديال الاستغلال. وانتي اذا تحطيتي هذا الموقف هذا ديال واحد الانسان اللي كيستغل بهذا الشكل هذا راه ما كيستاهلش انك تضحي. ولا عشتي معاه غير نهار واحد من حياتك ضيعتي عليه بالنسبه ليا انا هذه راه اكبر تضحيه
لان الحياه راه ما كتعاش جوج المرات، العمر راه ما كيتعطاش جوج المرات. انني مع انسان خايب وعارفاه كيستغلني وعارفاه كيحقق بيا احلامه وعارفاه دايرني وجه باش يجبد بيا الفلوس، اولا مثلا انا قريت شي قصص كنشوف ناس كاينين معانا دابا حوالينا، راه كيفاش انت ما كتشوفيش هادشي وكيفاش ما كيبانش لك ان هادشي راه استغلال. على اي حال مجددا القصه ديال هاد البنت هذه فعلا بكاتني، طيرات لي الشفار، ولكن مجددا الحمد لله على سلامتك، الله يكملك بخير وان شاء الله ما مازالش تشوفي الاذى ولا الاسى في حياتك، وحتى نتلاقاكم ان شاء الله في الفيديوهات المقبله. بالنسبه للرسائل ديالكم الكل غا كنحاول ما في وسعي انني نقرا الكل، كلشي كنحاول انني نقراه. اذا عندكم رساله اللي كتظنوا انها غادي تغير في الناس، غادي تغير في نفوس الناس، غادي تغير من رؤيه الناس للمجتمع والمستقبل، ما تنساوش انكم تخلوهم ليا على الانستغرام ديالي اللي غادي يطلع لكم هنا، وغادي تلقاو حتى الرابط المباشر ديالو في صندوق الوصف. كنتسنى التعليقات ديالكم، كنتسنى الاراء ديالكم، كنتسنى النصائح ديالكم لهاد البنت هذه لتحت في صندوق التعليقات. كنبغيكم بزاف غزالاتي، الله يخليكم والله يجازيكم بخير، تهلاو في راسكم بزاف، ديوها في ريوسكم، لما تهليتيش في راسكم ما ديتيش في راسك وكنتي نتيا هي الهيرو وهي البطله ديال راسك، صدقيني راه ما كاينش اللي غادي يديرها لك. كنبغيكم بزاف، سلام.